زين كلمني ويسلم عليك ونفسه يكلمك فيديو كول. انا هسأل الدكتور لما يجي يشوفك كمان شوية ينفع تكلمه فيديو كول ولا لا، وما تقلقش انا هقنعه. انت اكيد زهقت يا حبيبي مش كده؟ أنا ما عملتش تغييرات على الديزاين بتاعك، عملت بس حبة تعديلات بسيطة جدا. عايزة بس الابروفل بتاعك عشان ابتدي أنفذ. أنت عارف إنه الوقت بيجري والإيفنت قرب خلاص. أنت مش معايا خالص. سوري يا فريد، بتقول ايه؟ بقول إن مراتك زي القمر يا مروان. هي بس شكلها اتخضت لما شافتني. اتخضت؟ تتخض ليه؟ يمكن مثلا علشان مش حاكي لمراتك عني. لا انا حكى لها عنك من زمان، كمان من قبل ما نتجوز. انا بس ما قلتلهاش ان احنا بنشتغل مع بعض. غريبة قوي. يعني حكي لها عن علاقتنا زمان ومخبي عليها إن إحنا بنشتغل مع بعض دلوقتي. ولا غريبه ولا حاجه. انا بس ما جاتش فرصه ان انا احكي لها، او يمكن ما حسيتش ان في حاجه ممكن تتحكي. أو يمكن لما أنا رجعت ظهرت في حياتك اتلخبطت فخبيت عليها. يعني انت متخيله ان لما ارجع اشوف التاني هتلخبط لدرجه ان انا اخبي على ليلى؟ مش مديه نفسك كريدت زياده شويه يا فريد؟ لا مش كريدت، بس كنت عايزة أنكشك عشان تتكلم بصراحة. طب هبتدي أنا الصراحة. من ساعة ما رجعنا نتقابل تاني وأنا فهمت ليه القدر ما خلاناش نكمل مع بعض زمان. لدرجة حتى كل الغضب اللي كان جوه فريدة الصغيرة عشان مروان ما تمسكش بيها اتبخر. بقيت فاهمة إن إحنا ما كانش ينفع نكمل مع بعض، لأن ببساطة أنا وإنت عمرنا ما كنا هنعرف نبقى مع بعض يا مروان. انا كمان على فكره لما جيت قابلتك اول مره سالت نفسي هل هحن لايام زمان ولا لا. فكرت لو كنا كملنا مع بعض كنا هنبقى عاملين ازاي. بس الحقيقه ان احنا كل مره كنا بنتقابل كنت بتاكد فيها ان احنا ما كناش ننفع بعض. وإنت وليلى نافعين لبعض؟ يمكن الفتره اللي فاتت دي كان عندنا مشاكل كتيره شويه، بس انا وليلى متفاهمين. اي نعم العلاقه ابتدت بالعقل مش بالحب، بس لا، انا بجد بحب ليلى بعقلي قلبي. لو رجع بيا الزمن هختار ليلى تاني. بيتهيألي ليلى هي اللي المفروض تسمع الكلام الحلو ده، مش أنا. شوف هتعمل إيه وبلغني.